أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. سبحان تقبل. فسبح بحمد ربك واستغفره. سبحان الله، استغفر الله. إنه كان توابا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. ما شاء الله، تقبل الله. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. الحمد لله. فسبح بحمد ربك واستغفره. إنه كان توابا. صدق الله العظيم. بارك الله فيكم. شكرا جزيلا.